بس هيك هدول الاواعي البسهم. حاضر، هنهرب دلوقتي؟ رح نطلع من نفس الباب الوراني اللي فتنا منه، بس دير بالك على حالك ولا تخاف. يلا البس بسرعة، أنا ناطرتك. حاضر. بهيجة، شكرا بجد على كل حاجة عملتيها معايا. رح نشتاق لكم. فيكتوريا، شو عم تعملي عندي؟ كنت عم بطمن على البنات. على سيرة البنات، شو رأيك تاخديهم بكرة سيران يغيروا شكل؟ ما صار لي كام يوم اخذتهم. ايه شو عليه؟ خديهم بكرة بغيروا جو خطي. حاضر. إن شاء الله بتنبسطوا بهالسيران. عفارم عليكم، يلا على غرفتكم. كارن، show me your documents. We need a copy quickly. طيفور، طيفور اصحى طيفور، لك شو صاير هون؟ قوم طيفور.